نفس. ليش؟ اقول لك هو منو انضرب؟ هذا الملثم منو؟ لك افتهمت، هذا منو؟ بالعينتين. لك خايف تحكي والله كسرت بداتي. هسه صار له ساعة يهوبز علينا. ايش بيك تحكي؟ كنا عميان بهاي المناظر ما نشوف. تحكي على ابو القهوة ولا اقعد، هاي محافظات ابن المحافظات، اقعد. شنو هذا الرجل الثلجي؟ احبائي، انا اليوم جمعتكم على مود اخذ رايكم ابيع القهوة لو لا. الويش جمعتكم؟ بيع القهوة لو لا. افتهمت؟ الله يطيح حظك. لا على وين جايين بابا؟ تقعد تقعد تقعد. اقعد. فعلا فعلا. يا الله. اخوان. الله بالخير صابر. اخوان رجاء لا حد يقاطعني. ولا يهمك، ولا من احكي بالاجتماع لا حد يقاطعني. اذا اقصد شيء اقصد من عنده هو المقاطعة. مقاطعه لا حد يقاطعني. العفو العفو. لا حد يقاطعني. ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ هو طقك بالله بالخير، طقك بالله بالخير. حجي حجي، انا ما راح اطقك بالله بالخير، ما راح اطقك بالله بالخير، راح اطقك بغير شيء. يا عمي بس طقنا بس لا معاذ. حجي حجي حجي، اقطع سالفتك من عال، خلنا نكمل. ويا حجي حجي، وانا زاري المحموديه. لا تقاطعني، لا تقاطعني بابا. عايش وش فكيت حجي انا؟ مكسرته. بس انا حاجي. عارف اسكت. ها؟ الله بالخير. لا حد يقاطعني فدوه، لا حد يقاطعني، لا حد يقاطعني. وياك وياك، يلا ولا يهمك. لا حد يقاطعني فدوه، ابوس ايديكم لا حد يقاطعني. اخوان. الله بالخير. ها حجت دودة القز. لك بابا لا حد يقاطعني، لك فدوه لا تقاطعني. اخوان. شفتها مثل ابن الحولي. ايش بيك مثل الطلي؟ ايش قال؟ ايش مسلت؟ ايش بيك؟ لك هو ايش قال؟ هو قال اخواني. ايش جاب؟